بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ قل أعوذ برب الناس برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس من شر الوسواس الخناس الخناس الذي يوسوس الذي يوسوس في صدور الناس في صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ قل أعوذ برب الفلق برب الفلق من شر من شر ما خلق ما خلق ومن شر ومن شر غاسق إذا وقب إذا وقب ومن شر النفاثات ومن شر النفاثات في العقد في العقد ومن شر حاسد إذا حسد حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب أبي لهب وتب ما أغنى عنه ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا
يدخلون في دين الله أفواجا बेटे फ़ी दीनिल्लाहि في دين الله अफ़वाजा أفواجا फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका فسبح بحمد ربك वस्तग़फिरह واستغفره इन्नहु कान तव्वाबा إنه كان توابا नून को बेटे लंबा नहीं करना इन्नहु कान तव्वाबा إنه كان توابا बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ولا أنا عابد ما عبدتم ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر शानिया बेटे बोलना शानिया नहीं बोलना शानिअक हुवल अबतर شانئك هو الأبتر बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي أرأيت الذي يكذب بالدين يكذب بالدين فذلك الذي فذلك الذي يدع اليتيم يدع اليتيم ولا يحض ولا يحض على طعام المسكين على طعام المسكين فويل للمصلين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم الذين هم عن صلاتهم ساهون ساهون الذين هم يراءون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف والصيف فليعبدوا رب هذا البيت فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف وآمنهم من خوف मिन के ऊपर गुन्ना नहीं करना, हम के ऊपर गुन्ना करना है। वआमनहुम मिन खौफ وآمنهم من خوف बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम بسم الله الرحمن الرحيم अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुक ألم تر كيف فعل ربك बिअस्हाबिल फील بأصحاب الفيل अलम यजअल कैदहुम ألم يجعل كيدهم फी तग़लील في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة ترميهم بحجارة बेटे जब पढ़ा ना तरमीहिम आपने ता की आवाज़ निकाली, ता की आवाज़ निकाली। ता और ता में फ़र्क है। तरमीहिम बिहिजारतिम ترميهم بحجارة मिन सिज्जील من سجيل फजअलहुम कअस्फिम मअकूल فجعلهم كعصف مأكول